تركز لو مهما تقتبس كلمات من كتب او الفت او حتى قابلت جن، لاجل قضية فوزك ضد مستحيل يلبي لك طلب لن عيني بعين. كل حالة شاذة ذا الكل عين خلت عينها بعيني. يعمل فكف يا جمهور تقارنوا بين bad وبين هذا الحثالة اللي امثاله يبارز مغني راب معروف ومثله معتوه. ليش يوصل رسالة بنكت hip hop ويوضح للكل هالفن مو فن مكروه. 50 تريليون punch عندي لك، عندي استعداد انزل diss مليون ساعة ما خلى حد يمل، لكن مجبور ان اختصر هالمشوار باقل من دقائق حتى اكشف كل الحقائق. شنو اللي سواه للراب رامسين وايش انا اللي سوته بظل؟ تغني راب غلط فلا تحاول تعترض على كلامي لانها بتبت وهي مفروضة فرض. نبهول الولد نسعو من بد ينجلد مني بأضعف كتابة، انا ابن الشبل من ذاك الاسد، فلا لا تحاول تستفز اسد يبرز انيابه. yo yo خلطة من بعدها ما تقدر ابدا تصلح اللي راح، هذه ورطة تورطتوا مع bad بعد ما يا فيها اوغاد. diss كم اشبه باغنية سندباد. ثاني غلطة لما نخسوا كانت خطة مني لاجل استفز، وقالوا انهم يلوون ذراعي، ما يدرون انه bad الراعي الرسمي لشل هذه لفاعي ضجة. اذا نزلنا كالعناكب نسج شبكة ونحصركم ونعمل مجازر كمجازر طنجة. نفس الاوزان مشيتكم على اللحن هي هي ما تتغير، اسلوبكم واحد نفس الروتين ابد ما يتطور، مستواكم نفسه باقي الى الان. برافو على اللي سويته لكن ما يعلى اسمكم ابدا فوق اسم king ال flow. I'm old school killer killer. وينهم اللي رادوا يتحدوني؟ تعالوا واجهوني يردوني اعامل كمعاملة صهيوني. تمرين باشاتهم الف مرة هالكلمة عيدوها، ما في تغيير بستايلاتهم. غضبكم متصنع عكسي غضب داخلي، انا اللي احرك الساحة منه اللي مثلي كموجي يهج على سفن في اي ركن، اتحكم على اي اتجاه ارسي. ركز لو مهما تقتبس كلمات من كتب او الفت او حتى قابلت جن، لاجل قضية فوزك ضد مستحيل يلبي لك طلب لن عيني بعين. كل حالة شاذة ذا الكل عين خلت عينها بعيني. يعمل فكف يا جمهور تقارنوا بين bad وبين هذا الحثالة اللي امثاله يبارز مغني راب معروف ومثله معتوه. ليش يوصل رسالة بنكت hip hop ويوضح للكل هالفن مو فن مكروه. 50 تريليون punch عندي لك، عندي استعداد انزل diss مليون ساعة ما خلى حد يمل، لكن مجبور ان اختصر هالمشوار باقل من دقائق حتى اكشف كل الحقائق. شنو اللي سواه للراب رامسين وايش انا اللي سوته بظل؟ تغني راب غلط فلا تحاول تعترض على كلامي لانها بتبت وهي مفروضة فرض. نبهول الولد نسعو من بد ينجلد مني بأضعف كتابة، انا ابن الشبل من ذاك الاسد، فلا لا تحاول تستفز اسد يبرز انيابه. ركز لو مهما تقتبس كلمات من كتب او الفت او حتى قابلت جن، لاجل قضية فوزك ضد مستحيل يلبي لك طلب لن عيني بعين. كل حالة شاذة ذا الكل عين خلت عينها بعيني. يعمل فكف يا جمهور تقارنوا بين bad وبين هذا الحثالة اللي امثاله يبارز مغني راب معروف ومثله معتوه. ليش يوصل رسالة بنكت hip hop ويوضح للكل هالفن مو فن مكروه. 50 تريليون punch عندي لك، عندي استعداد انزل diss مليون ساعة ما خلى حد يمل، لكن مجبور ان اختصر هالمشوار باقل من دقائق حتى اكشف كل الحقائق. شنو اللي سواه للراب رامسين وايش انا اللي سوته بظل؟ تغني راب غلط فلا تحاول تعترض على كلامي لانها بتبت وهي مفروضة فرض. نبهول الولد نسعو من بد ينجلد مني بأضعف كتابة، انا ابن الشبل من ذاك الاسد، فلا لا تحاول تستفز اسد يبرز انيابه.